ايش اعطيني رايك، review okay. Very good. افضل عجة كليت في حياتي. احسنت. احسن. شيء ما فيش. اما سي عجبتك برشا. هيك عندنا الهريس العربي، donc سر الماكلة البنينة. كالعادة باش نفرحوا بالجماعة ونعملوا لهم ماكلة تونسية. باهي، عندنا هذي طماطم مخصوصة، هذا طماطم بالثوم ورز، هذا ما نعرفش شنو طماطم ظهر لي، وهذا هريسة، وعندنا الاكتشاف هذا اللي هو الهريسة العربي. عندنا الشيف ادم. شو sous chef. Sous chef. Yes, you are the chef. Okay, so هاو déjà قص البصل. Well, I failed. I failed. It failed. When you put the camera, I got so stressed. Don't think about the camera. And then Just act normal. آه. هاك ما بكيتش من البصل، شو عملت؟ I don't cry. I Why? don't cry. Crying is for weak people. Oh. ثم عندك ثوم ادم ولا؟ You need to, like how they make the shorts. They make like they cut everything fast and they make like one cut, and then it cuts everything. Like editing. I don't know. I just somehow cut. You're better than me. احسن مني انت. شبيك نحكي معك بالانجليزي؟ انا نسيت. خلينا نحكوا بالتونسي، هذه الصفحة تونسية، احكي بالتونسي. هما جاوا. يعطينا شوي كلامك. شو نحكي مع شنو نحكي؟ يحكي بالتونسي، في ولد حي الزهور راك انت. ولد حي الزهور، لكن نسيت احكي بالتونسي. ما عنديش ما شكون نحكي، تبدا بشوي بشوي تنسى، اذا ما تحكيش لغة تنسى بشوي بشوي، من بعد ما تعرفش تحكي. شوف كيفاش اللغة تمشي، اذا تحكي كل نهار مع شكون تمشي. كاين مرقاز، الله اعلم، يعني كاين مرقاز، كاين قصام هكا. هوب. القاعدة بتاعك بالدربيك هذيك دربك عرفتك بالدير. Donc المرقاز هذا هاوكا الباكو نتاعو، النوطه شنو هي النوطه؟ حكينا عليه، شنو هو سي شمس؟ والله عديتنا في مأزق يا لا، ما هو انا نعمل في حركة استباقية باش ما يقولوش حلال ومش حلال ومش، فانت واحد مركز كما قال لك انيس، مركز بقري معناها، فهمتني؟ Okay. مركز بقري معناها ما فماش حلوف، كل على روحك. مريك مريك. الدنيا سهلة، فهمتني؟ Okay، حطينا شوية زيت، شوية زيت زيتونه، ونطيش طرف المرقاز. لا لا. Ah, yes, we have opposite, yeah, opposite, yes. وينك جابر؟ Donc كملنا قبل الواحد. Bon، المرقاز هذا مازلت ما مش كما نعرفوه، ولكن هذا اللي موجود حاليا. هذا يطلع سيدي الملح، ما نعرفش قداش، mais oups نزيد شوي، الله اعلم ايش باش تطلع. باش نزيد الطماطم هذه. نحط ضريبة هريسة عربي. Oups، ما نحطوش برشا، ما ياكلوش الحار برشا. ونخلطو شوي الامور هكا. العجة طابت. She listens to her mom, not like you. You see? You see, she doesn't eat. No, he also listened to No, you see, no, she doesn't eat because it's not good for her. No, she ate because she ate. He also a good boy and he listened. No, don't mislead me like that. باش ما تعملش مقارنة. Because, no, because he has to know. باش يلعب مخك يجابوه هذاك كل مرة حكيت له شيء. بالطبيعة لازم ننظفوا le plan de travail. كنت باش نحط الفلفل هذا، نسيتو، donc هكا هو قصيناه وخليته غاديكا. Do you have like a Kleenex or something? Okay, I'm very hungry, so I need to eat. Yeah, give it. باش ننظف الواحد يا ودي، النظام يلزم، okay، باش طيب ديما. مرتي عملت لي trauma عبير من التنظيف، فقالت لي ما عادش تدخل الكوزينه كان تنظف. هاني خويا وليت منظم توا. بالله استنى سي شمس، اعمل ذواق، اعطينا رايك بكل تجرد، معناتها من غير مجامله. غير مجامله. هاي ما عجبتكش قول ما عجبتنيش، عمل توا. ما تاكلش. لا لا، هاو قدام باش على عينيكم معناتها. الله، بسم الله. Plates, everyone, you have made plenty of plates there in the top, يعني. هو bon، ما نعرفش الملح نتاعكم والفازات نتاعكم، اما ملحه شوي. خاطر ما نعرفش الملح، كل بلاد ورطالة، كل بلاد وكيفاش الملح نتاعها. هذايا نكي ماما. هاي باهي، هاو دليل، هاو كملت الوحدة الكل. ها العجة ما قعد فيها شيء، هاك باش ما تقولوش. ها اي جي اعطيني رايك، review, okay. Very good، افضل عجة كليت في حياتي. احسنت. احسن. شيء ما فيش. ماما سي صافي عجبتك برشا. هيك.